grows only in UAE deserts. I would like to thank you all for staying connected. Thank you so much for joining me. You can enjoy the rest of your journey. Tribulus. Yes, ma'am. نمسك مكان. روح. يلا بنا. حلو.
تعالي صورنا. حطهم تعالي نصورنا. شكرا. شكرا.
فوق 10 كيلو. يلا نزل. ما مشكلة روح نرجع فوق. تعال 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 وراك فوق 10 كيلو. نزل. طب
أحسن فلوس كمان خلي ما في ديسكاونت هذا خصم ايوه جاي جاي حط الصيغه بتاعته ممكن وين هناك زين ده فاضل جاء طالب كان فوق بس ما خلاص هذا موجود امشي ما في حمام